العمليه الشراء ديال طوموبيل جديده ولا اوكازيون في المغرب اخوتي ما عمرها كانت وما عمرها غتكون بالعمليه السهله. علاش؟ حيت الشاري في المغرب مسير وما مخيرش. فإلا مثلا بغى الحديد الرخيص خاصو يشري من عند اللوبي الفرنسي البيجو سيتروين الاوبيل ولا الرونو داسيا. اما الا بغى الحديد الغالي كيتوجه لعند الشركات الالمانيه بحال المرسيدس والاودي والفولكس فاغن. هاد الجوج اقطاب اخوتي كيقدموا للكونسوماتور كلشي، التكنولوجي والسيكوريتي والكونفور وكاع داكشي اللي يحب الخاطر، الا حاجه وحده وهي الفيابيليتي او الاعتماديه. وهنا غنربطوا الاتصال بحبابنا المعروفين بالتوكوغاوا الجابونيين اللي صنعوا لينا الات خارقه تقدروا تدوروا بهم الكره الارضيه كامله 25 مره اي مليون كيلومتر بنفس الموتور والبواطا فيتاس والكيت دومبرياج. المهم الحباب سولتكم في واحد الاستطلاع ديال الراي على السيارات اللي خصني ندوي عليهم. بصراحه دموع الفرحه نزلوا منين شفت الاقبال الكتيف على التصويت اللي وصل ل 1300 صوت، والنتيجه ديال هاد التصويت كانت لصالح السيارات المستعمله اللي ثمنها كيتراوح ما بين 10 و 15 مليون. وقبل ما نبداو اخوتي ما تنساوش تابوناو وتبارطاجيو الفيديوهات مع احبابكم وصحابكم. اما الناس اللي بغات تدعم القناه ماديا ما عليكم غير تبركوا على البوطونه ديال روجواندر وغيبانوا لكم العروض والخدمات اللي كنقدمها في مقابل الاشتراك. الحديد اللي غادي ندويو عليه اخوتي في هذا الفيديو سبيسيال اونيك ديال بصح كيشريوه غير العشاقه وماشي الغلاقه. الناس اللي كيكسبوا هاد السيارات اغلبيتهم كيديروا ليه لونتروتيان في لا ميزون، واللي ما كيديروش في لا ميزون كيديروا في شركات الصيانه المعروفه بحال البوش سيرفيس سبيدي ولا الميداس. هذا كيعني ان اغلبيه هاد السيارات عندهم الكارني دونتروتيان وبطبيعه الحال غتلقاوه خاوي حيت من غير الزيت والفلترات ما عندكم ما تبدلوا في هاد الحديد. السياره اللي غادي نهضروا عليها اخوتي اسطوره ديال بصح، حتى حاجه ما كتخسر في هذا الطوموبيل وما يمكنش تشوف شي وحده غاده عوجه في الطريق ولا وراها الدخان ولا طايحه اون بان. لا الموديل القديم اللي صمموه توشي اوشيكا في 1983 ولا هاد الموديل اللي غادي نستضفوه في هاد الحلقه اللي بدا الانتاج ديالو في 2008 وشد التقاعد في 2015. السمعه ديال هاد الاكورد اخوتي سابقاها، ما يمكنش انك تهضر على الفيابيليتي بلا ما تجبدها. الموديل اللي بقى ديما كيتكلاسا في المراتب الاولى من ناحيه الاعتماديه والجوده والمتانه، لا ديال الكاروسري ولا التجهيزات الالكترونيه والموتور بطبيعه الحال. هاد الموتور اخوتي اللي كيتسمى في ليسونس بالفيتيك وفيه 2 لتر، اما في المازوت كيتسمى الاي دي تك وفيه 2 لتر 4 سيلندر. هاد الموتور كيجي في الفيرسيون الاولى بالتنفس الطبيعي وكيخرج لينا 150 ديال الخيل، اما في الفيرسيون الثانيه ديالو كيجي بالتوربو وماشي اي توربو. هذا التوربو صنعه واحد الشركه اللي رائده في هذا المجال واللي هي الكاريت. التوربو ديالها مشهور بالقوه ديالو والفيابيليتي، ومن بين الشركات اللي كيستعملوه عندك سوبارو واللكسوس والبورش. ولعلمكم الخوت ان هاد الفيرسيون اللي فيها التوربو زايده في الفيابيليتي على الفيرسيون اللي ما فيهاش، الشيء اللي عجيب واستثنائي ديال بصح. علاش؟ حيت في اغلب الشركات الماطر اللي فيهم التوربو ديما كتلقى فيهم المشاكل اكثر من اللي ما فيهمش. وهنا نعطيكم مثال بالفولكس فاغن اللي عندها الموتور ديال الاس دي اي بلا توربو والتي دي اي اللي فيه التوربو، وديما كنلقاو ان الناس اللي عندهم التي دي اي كيتشكاو اكثر من الناس اللي عندهم الاس دي اي، وهذه حقيقه لا غبار عليها. هذا الموتور اخوتي كيخرج لينا 180 عود و380 نيوتن متر ديال الكوبل، والزيرو غاسون كيتدار في 8.4 ديال الثواني. وباش اخوتي نتاكد من الفيابيليتي ديال هذا الاكورد درت واحد المجموعه من الاتصالات مع ناس كسبوا هذا الموديل، والصراحه ما يمكنش تلقى شي واحد كيتشكى ولا ما عاجبوش الحال. ونبداو اخوتي مع اول شهاده مولاها كيقول على انها ضرب هذا الاكورد موديل 2010 500,000 كيلومتر. اييه الخوت 500,000 كيلومتر. هذا السيد قال لي على ان الطوموبيل بيان ايكيبي وفيها كاع داكشي اللي تشهى لك الخاطر، بحال مثلا الكوفر اللي كيتحل بالضوء، البواطاغون اللي فيها الثلاجه، الكليماتيزاسيون بيزون، الريتروفيزور الكتريك. اما داكشي ديال السيكوريتي فموجود، لا بي اس، الفريناج ديرجونس، لو بي دي، الكونترول ديال التراجيكتوار، لالوماج اوتو ديال لي فار. اما لي زيرباغ كاينين للقدام واللور وفي الجناب والتحت والفوق. المهم اخوتي هذا الطوموبيل كتعطيك اكثر من ما كتاخذ هي، والشيء اللي كتاخذه هي الزويته والمازوت. نرجعوا اخوتي للشهاده ديال السيد اللي كيزيد يشكر في لا كاليتي ديال الفينيسيون والكونفور، وقال لي على انه تخير هذا الاكورد في بلاصه جاكوار اس او، وكان هذا هو احسن قرار خداه في حياته. اما بالنسبه للموتور تيقول على انه سك يعني ناشف ما فيه حتى شي فويت ديال الزيت وما عمر الساروت تحط فيه واخا نص مليون كيلومتر اللي ضارب. المشكل الوحيد اخوتي اللي كاين هنا هو لونكرازمون ديال الفلتر ابارتيكول، الشيء اللي عادي جدا خاصه بالنسبه للناس اللي كيتسركلوا بزاف في المدينه. والحل هنايا بسيط وسهل، ما تفورسي ولا روجينيراسيون ولا تهبط الفلتر تغسلو، ما عليك غير تختار نهار يكون سخون وفايته فيه درجه الحراره 30 وغتشد الطريق اللي تكون خاويه ولا لوطوروت مثلا، وغتسنى الحراره ديال الموتور توصل ل 90.
من وراها غادي تلصق التروازيام وتحاول توصل الرونفلاج ما بين 3000 و 3500 دوره في الدقيقه. هذا الريتم غتبقى غادي عليه واحد 20 دقيقه على الاقل. الا درتو اخوتي هذه الطريقه على الاقل مره في 2 سيمانات فراه ما عمركم غطيحوا في هذا المشكل. المهم اخوتي في هاد 12 دوره حول الارض اللي ضربها هاد السيد بهاد الاكورد بدل ليه هاد الدينامو 4 ديال لي زامورتيسور. وهنا اخوتي غنعطيكم واحد الفكره على الثمن ديالها في السوق. واللي علمكم الخوت انه ما عمري درت الاشهار لشي واحد وما تنديروش وما عمري غادي نديرو. فقط اخوتي كنعطيكم امثله على شنو كاين في السوق. وفي الحقيقه ما يمكنش تلقى شي وحده مقشره فيها الصباغه ولا الموتور كيفيمي ولا ناقصه في التيراج ولا لي غارنيتور والكراسه مقطعين، راه ما يمكنش. المهم اللي قدامكم اخوتي موديل 2014 ضربه 120 الف كيلومتر، مازال الميكا لاصقه في الجناب ديال البيبان وغتشريوها من عند السيد اللي خرجها دوبل في. الطوموبيل النبشه ما فيهاش. داكشي علاش قلت لكم قبيله ان هاد الموديلات ما كيشريوهم غير الناس العشاقه واللي عارفين كيفاش يتهلاو في الحديد. المهم اخوتي الثمن كيتراوح ما بين 10 و 15 مليون على حسب الموديل والكيلومتراج واش الاس تايب ولا العاديه. الحاصل اخوتي الا جينا نبقاو نهضروا على الجماليه والمتانه والموتوقيه ديال هاد الاكور ما غاديش نساليو. الطوموبيل الثانيه اللي غادي ندويو عليها اخوتي جايه من نفس الشركه وفيها نفس الموتور، ولكن هاد المره غادي تكون اس يو في مزيانه للناس اللي كيبغيو العلو وكيضربوا شويه ديال الاوف رود. علاش اختاريت لكم الاس يو في من عند الهوندا؟ حيت ما يمكنش في العالم تلقى طوموبيل اللي غادي يضرب لك نص المليون ديال الكيلومتر غير بتبدال الزيت والفلترات، ما عدا الا كانت اللكسوس. هذا الطوموبيل اخوتي سميتها الهوندا سي ار في. الجينيراسيون اللي غادي نهضروا عليها هي الثالثه الفاز 2، خرجات ما بين 2010 و 2012 وبالضبط مولات 2 لتر 2 الاي دي تك 150 ديال الخيل وماشي مولات السي دي تي اي 2 لتر 2. هاد الاخير اخوتي فيه شي شويه ديال المشاكل. بالنسبه للشهادات على هاد السي ار في كلهم بوزيتيف وما يمكنش تلقى شي واحد كاعي على الكاليتي ولا البيرفورمانس ما عدا الا كان كاسب شي تويوتا لاند كروزر سيري 200 ديك الساعه غادي نعذروه. المهم السيد اللي دويت معاه اخوتي قال لي على ان هاد السي ار في هي الطوموبيل الرابعه اللي تيشري من عند الهوندا والسوغان ديالها غايه في الروعه. ومع هاد البواطه فيتاس اللي قلنا هناتو من الصداع ديال الفولو موتور ولومبرياج. قال لي على انه ما كيلقى حتى شي صعوبه في الدوبلاج ولا الفريناج بسبب الموتور اللي لين وقوي. بالنسبه للكليماتيزاسيون تيقول على انها ايفيكاس وبويسون، جربها في الناقص 15 وال 45 درجه وما لقاش فيها حتى شي مشكل. الحاجه اللي طارت للانتباه ديالي اخوتي هو ان السيرفيس ابريفونت ديال هاد الجابونيين سمعتو سابقاه كيوقفوا معاك حتى كتقاد المشكل اللي عندك، هادشي الا لقيتيه اصلا. المهم اخوتي الحاجه الوحيده اللي ما عجباتوش في هاد السي ار في هي الكاليتي ديال لي غارنيتور ديال البيبان اللي دغيا كيتخبشوا، اما من غير هادشي ما كاينش. وهنا تاني اخوتي غنعطيكم واحد الفكره على الثمن ديالها في السوق واللي كيتراوح ما بين 9 و 14 مليون على حسب الكيلومتراج والموديل. اما بالنسبه للنقاوه فما يمكنش تلقى شي سي ار في مهلوكه واخا ما تكونش العنايه والتهلو. هذه اللي كتشوفوا فيها اخوتي موديل 2012 ضاربه 180 الف كيلومتر. الموتور اللي فيها هو 2 لتر 2 اي دي تك، راه كتكون مكتوبه في الكاش موتور. هذا الطوموبيل اخوتي توت اوبسيون. قبل ما ندوزو الطوموبيل الثالثه اخوتي غنوضح لكم واحد المساله. فاللي بغى العلو والموتور الحلو السي ار في هي اللي تصلح له. الطوموبيل الثالثه اللي غادي ندويو عليها اخوتي ما غتكون لا مازوت ولا ايسانس، ما غتكون لا اسكوفي ولا كوبي. هاد السياره كتنتمي لفئه لي بوتيت سيتادين اي السيارات الصغيره. هاد الفئه اخوتي اللي كلشي ولا كيهرب منها لحقاش في اعتقاد شي وحدين ان هاد السيارات تداروا خصيصا للبنات والناس اللي ما عندهمش. اما في الواقع اخوتي كتلقاو العكس ديال هاد الهضره، ان الناس اللي كيشريو هاد السيارات الصغيره خاصه اللي بريد منهم كيكونوا ميسر عليهم مولانا ولكن عارفين الاحتياج ديالهم وشنو خاصهم بالضبط. فما ليها حتى معنى ان واحد كيتسركل غير في المدينه وكيمشي ويجيب الطوموبيل غير للخدمه وكتلقاه شاري اس يو في مازوت 180 ديال الخيل و400 نيوتن متر ديال الكوبل. علاش الله اعلم. المهم اخوتي هاد الطوموبيل سميتها تويوتا ياريس التروازيام جينيراسيون ديالها هيبريد، كتجيب محرك ديال 1.5 لتر اسونس 4 سيلندر في تي اي كيخرج لينا 74 ديال الخيل اسوسيي مع واحد المحرك كهربائي كيخرج لينا 61 ديال الخيل واليمونتي بواحد الباتري بسعه 19 كيلو وات ومجموعين كيخرجوا قوه محدوده في 100 خيل. هذا الطوموبيل اخوتي جميله وشبابيه ومودير واهم حاجه انها اقتصاديه والكونسوماسيون ديالها ما كيفوش 3.6%، وهذا الشيء بفضل التقنيه الرائده ديال ليبريداسيون اللي معروفه عند التويوتا بالاش اس دي. هذا السيستم اخوتي كيخدم بالموازاه مع البواطه فيتاس اوتوماتيك سي في تي اللي تقدر تمكنكم انكم تمشيو اون مود 100% الكتريك في حدود 50 كيلومتر في الساعه. من موراها كيتدخل البلوك ايسونس. البلان ديسونس ديال 36 يترو اللي كاين في هاد الياريس تقدروا تضربوا به حتى ل 1000 كيلومتر. والحاجه الواحده
واعره في هاد السيتادين هي انها معفيه من الضريبه وغتبقى معفيه الى ابد الابدين. هاد السيستم اش اس دي اخوتي فيابل وما عندكمش مناش تخافوا، وحتى السيرفيس ابري فونت ديال طويوطا في المستوى. وباش نتاكدوا اخوتي من هاد السمعه اللي معروفه بها طويوطا، سولت واحد المجموعه من الاشخاص اللي كسبوا هاد الموديل بالضبط. ونبداو اخوتي مع اول شهاده ديال واحد السيد اللي كسب الياريس مولات الان 5 لتر الابريد موديل 2018. هاد السيد تيقول على ان الديزاين ديال هاد الطوموبيل رائع ومودرن، والركبه فيه كونفورتابل، والصالون ديالها دو بون كاليتي. هاد الاخ ضرب بها 45000 كيلومتر. عجبو الكومبورتمون ديالها في الفيراجات والطريق الطويله وحتى في المدينه. الحاجه الوحيده اخوتي اللي تشكى منها هو الصوت ديال الموتور اللي كيكون طالع بالوقيته ديال لي فورت اكسيليراسيون، ولكن لا كاليتي ديال لي باف والسيستيم دو سون هكا يغطيو على هاد الصداع الا كنتو طالقين الموسيقى. الشهاده الثانيه اخوتي ديال واحد السيد سميتو ادريان. هاد السيد خدام كيشوتي في البوسطه ديال فرنسا، وبالضبط في مدينه سميتها بونتارتي اللي جات قريبه مع الحدود ديال سويسرا. هاد البوستي ضرب بهاد الياريس 150000 كيلومتر في ظرف 5 سنين، وكيقول على انه ما بدل فيها حتى بياسه وما عمرها طاحت اون بان، وديما اخوتي تيشد بها الطريق وتيمشي يدوز لي ويكاند ديالو في واحد لاك سميتها مورات في مدينه بيرن السويسريه. السوغان ديالها اخوتي كيف ما تيقول غير عشاقه، والمانوفرابيليتي اكسبسيونيل. اما الكونسوماسيون ديالها اخوتي فكانت في حدود 3%. هي سيادنا 3%. هذا الرقم اللي خلاها التكلاسه في المرتبه الاولى فئه السيارات الاكثر اقتصادا للوقود في العالم. المهم السيد كينصح اي واحد شرا هاد الياريس انه يركب ليها بنوات من نوع ميشلان انرجي سيفر بلس. نصيحه اخرى اخوتي الا بغيتو تشريو هاد الياريس خذوها يا اما ايسونس ولا ابريد، وبعدوا على مولات المازوت اللي فيها الان 4 لتر دي 4 دي 90 عود، حيت كامله مشاكل لا من ناحيه الفلتر ابارتيكول ولا البواطه فيتاس اللي فراجيل وكتهرس، لا هي ولا لومبرياج. اما بالنسبه للثمن ديالها في السوق شويه طالع، تقدروا تلقاوها ما بين 14 حتى ل 16 مليون. هذه اللي كتشوفوا قدامكم موديل 2020 ب 24000 كيلومتر. الطوموبيل مازال جديده وكتبان رائعه خاصه في هذا الكولور. ايوا يا الخوت الحلقه ديال اليوم سالات، ميعادنا يتجدد من هنا واحد اليومين ودائما تحت الشعار هادشي كامل اللي قلناه راه غير باش تعيشوا الحياه وبلا صداع الميكانيسيانات. اتهلاو.